السلام عليكم، صباح الخير عليكم البنات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا ناشطين وفرحانين نتوما وليداتكم وكاع الناس العزاز عليكم. اليوم البنات في هذا الفيديو بغيت نقاسم معكم بعض اللقطات هكا من واحد المدينه صراحه اللي زوينه بزاف، مدينه اليكانتي اللي في اسبانيا. واحد الخريجه خفيفه. مهم قلنا نتقاسموا معكم بعض اللقطات هكا صورت لكم شويه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، واذا عجبكم خليو لي لايكات ديالكم، خليو لي تعاليق ديالكم في اسفل الفيديو. وشكرا لكم بزاف بزاف، شكرا للبنات اللي كيدعموا القناه ديالي وكيخليو لي دائما تعاليق زوينه اللي كتشجعني. شكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا على التشجيع. شكرا للاخوات اللي كيشجعوني دائما في الخاص، شكرا لكم بزاف بزاف. المهم البنات خليكم مع هذا الفيديو، ما تملوش منه، فيديو زوين، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. واحد الخرجه صراحه اللي زوينه بزاف، يعني واحد اللي هكا درنا شويه جيت البحر وهادي. مهم قاست معكم بعض اللقطات هكا شويه شويه. مهم البنات خليكم مع الفيديو، ما تملوش منه حتى الاخر ان شاء الله.